مطوعين الصعاب كل ما تقطع الوادي يردونها امشي قدام واخذ السيف ولا النصاب قبل ذيك الرموش تغطي عيونها وغير احد شعرهم طال عمرك يقول سلمانا سلمانا يقول سلمانا من يوم يبدا ضيفنا بدا بالتحيه مرحبا في مرحبا وتجي يا السوالف من بعدها شوف يا صياف ترى ملعبه بالحي لحية وانت يا صياف تنظر برقاها وتسمع رعدها قال سلمكم سلم العرب وصل العرب عرفوا حمية والعلوم اللي لها تاريخ ما يحصى عددها لو فتحنا بابها هل حين نختمها شوية وبيوت أهل الشرف تبقى ولا نخلف عمدها هذا يذكر لي مع محاورات مع بني رشيد الله يرحمه بديك الله يرحمه عليك السلام الله السلام هلا حي الله على الله الله يبارك فيك هذا أحسن من محمد الله يرحمه ابو عبد العزيز علمكم على اول احتفاليه اشوفها من اول يا الله يسلم وجودك الحمد لله السلام عليكم السلام ورحمه الله